اسمع حمزه، نسقسيك انت كاش سقسي. خدمه، كاش واش راك مدير فيها؟ وانا من غدوه تشو حنقلع نخدم، حنفتح طابله في ال marché، نعلم الناس كاع كيفاش يخدموا، يولوا كاع العباد يخدموا كيما مسخرة أنا. بيا انت، normalement تعلم الناس كيف ما يخدموش، دير عنوان حمزة لتعليم البطاله. وانا خدمتي policier، يعني قريب نبدا نخدم policier وتفهموا مليح، تشوف مليح. انت حاب تخدم policier يا خويا، علاه ما درتش stage تاع la police ونيتنا؟ وشكون قال لك ما درت stage؟ درت stage الاول ما قبلونيش. علاه اخويا ما قبلوكش؟ قبلونيش، قالوا لي الزرق ما جاك الشباب. وفشلت سما صاي، قال لك ما قبلوكش، فشلت. شكون قال لك فشلت؟ زدت عاودت خطره deuxième ما قبلونيش كيف كيف. عاودت ما قبلوكش؟ ايه، عاودت ما قبلونيش. علاه؟ قالوا لي انت كنت تحكم المجرم تقتلو بالضرب، على بها ما ودي ماشي بالضرب، تقتلو بالضحك. لقيت لك حاجه، انت تشبه لهم شويه، تقدر تولي محقق. محقق؟ كيما محقق كونان؟ شوف شوف، ماشي اللي في راسك محقق كونان ومنه، لا. لا لا، وشنو كاين؟ محقق inspecteur، شغل الناس تعيط لك تحقق لهم في القضايا وتخلص تولي تدي أوه، دراهم. خلصوني. إيه. إيه، هذه حاجة شابه، دوك خمم فيها. A few moments later. بصح دوكا عندي problème واحد. وش هو؟ لازم دوكا نبدا نتعلم نتكيف.